يسعد أوقاتكم. كيفكم حبايب قلبي؟ رجعت لكم فيديو جديد مثل ما عودتكم، وأنا وعم جهز الفطور حبيت دردش معكم بشغلة يعني من تجربتي بهالحياة ومن تجربة الناس اللي بعرفها. يعني بدي أقول شغلة، إنه كل شي بهالدنيا له حدود. الحب والكرم والعطاء له حدود مع يلي ما بيقدر. حتى التغاضي والتسامح والصبر له حدود، حتى يفهم الكل إنه كل شي له حدود. لتكون الصورة واضحة، يلي مفكرين إنه الدنيا هيك ماشية، لا، الدنيا مو هيك ماشية. كل إنسان بدنا نعطيه على حسب حجمه، وحتى إنه يعرف حدوده لهون، ما يتعدى حدوده. إن كان حب، إن كان صداقة، حتى الأخوة. بهذا الزمن كل شي لازم ينحط له حدود، لحتى كل إنسان يعرف حجمه عند الشخص الآخر، وكل إنسان بيعرف حجمه عند الشخص الآخر على حسب التعامل مع الشخص الثاني. أنا هيك نظريتي، أنتو يا ترى كيف نظريتكم وكيف تعاملكم مع الناس وكيف الناس تتعامل معكم؟ حاطين حدود ولا تاركين الدنيا هيك ماشية؟ أعطوني رأيكم بالتعليقات، ويسعد لي أوقاتكم. وهي كان فطورنا لليوم، مسبحة، زيتون، لبنة، وزعتر وزيت. وبشوفكم وبتشوفوني بفيديو جديد.